وعباد الله، واتقوا الله شوية، راه نتوما كتاكلوا اللحم ديال بنادم وما كتحسوش. راه وصلنا stage الاخر مع بعض القنوات، ما بقيناش عارفين راسنا حنا معابن، بقيناش عارفين راسنا معابن. من هب ودب بنادم الاخوان رجع قانة مهنة، ماشي رجع قانة يوصل فيها الصوت ديالو ولا ينتقد بعض الانسان ولا بعض الانسان على الاغلاط ديالو. راه وصلنا الاخوان بهاد القنوات، وصلنا للمحاكم. راه بنادم الاخوان راه وصلنا stage الاخر معاه. راه وصلنا بهاد القنوات الاخوان نولينا نتسبوا في الوالدين ديالنا وفي الاجداد ديالنا. راه وصلنا stage الاخر معاهم. كنا واحد الوقت واخدنا هادشي كضحك والله العظيم، وندي التقليد ديال هاد، كنا واخدين هاد القنوات ضحك الاخوان. مع مرور الوقت يعني بنادم هذاك الشيء اللي خصو يقولو تسالى، قالوا ما يتقال الاخوان، قالوا ما يتقال. وهذه حقيقة الاخوان خصنا نعترفوا بها، كيف عنقولوها اليوم كيف عنقولوها غدا. بنادم الهضرة تسالت له ما لقى ما يقول. يعني بنادم باش يبقى مستمر يعني في هاد الفضيحة الاخوان ديال القنوات، دخلنا للشكايات ودخلنا للحبس، وهذا كيتسنى هذا غير الدور في الدورة نعطيك للراس، غير الدور في الدورة انا نعطيك للراس، والله ما نحن فيك، عا باش نلقى ما نقول غدا، باش نلقى ما نقول غدا. وهنا كنقولها ونرجع نقولها، عباد الله اتقوا الله شوية، راه نتوما كتاكلوا اللحم ديال بنادم وما كتحسوش. سير خدم على راسك. ارض الله واسعة الاخوان، ارض الله واسعة، ومعمر الاعراض ديال عباد الله، معمر الاعراض ديال عباد الله. راه انت تسميها خدمة، هذاك راه ماشي خدمة، هذاك راه ملة، هذاك الويل لك حال الاخوان. الاعراض ديال عباد الله ولاو مهنة. هادشي علاش الاخوان كيما كتشوفونا اليوم كتشوفونا غدا. حنا كنحبوا اي واحد كيدير الخير كيما كان النوع ديالو، سواء كان فلان ولا فرتلان، كيما كان النوع ديالو كنحبوه. علاش؟ حيت هذاك الشيء اللي ما قدرناش نديروه حنايا كنشوفوا بعض الناس كيديروه، هذاك الشيء علاش حنا كنفرحوا. ولكن باش تخرج واحد الفئة معينة اللي قيصت الفلوس ديال الاعراض في عباد الله، وكنغيبوا شحال ما غيبنا كنلقاو الناس باقن وما هما ما تغير حتى شي حاجة، بحال اللي ناس نزلوا من السماء باش يغيروا المنكر في هاد البلاد. والغريب في الامر حنا كنعرفوا، يعني كما كنقولوها دائما، دولة الحق والقانون. نحن في دولة الحق والقانون، يعني اي واحد عنده دليل على شي واحد بان راه هو كيدير شي حاجة كتخالف القوانين ديال هاد البلاد، الباب ديال المحكمة كتفتح من جوج ديال البيبان. الباب ديال المحكمة كتفتح من جوج ديال البيبان. خوتي العزاز، فعلا وصلنا stage الاخر مع بعض القنوات، وحنا العيب ديالنا الكبير. هو كنحشمو واخا الاخوان كنتسبوا في الاعراض ديالنا وفي الاعراض ديال والدينا، احنا دائما كنقولوا حسبي الله ونعم الوكيل، ربنا لا تحاسبنا بما فعل السفهاء منا. اخوتي والحمد لله الجواب ديالنا كان كافي اخوتي العزاز، كان كافي. يعني هذيك الناس اللي كيقول لك سير تخدم على راسك، ولو ما كناش الاخوان كنفكروا شي نهار بان نخرجوا الاخوان ديالنا يعني بهذاك الشيء اللي كنقيلوا نديروه يعني في النهار اخوتي، كناشي، ولكن اضطرينا الاخوان لان كنتعرضوا الاخوان جميع انواع ديال السب والقذف يعني في الواتساب. حنا ناس متواضعين، ناس ما عندناش ما خصناش، ربي رزقنا على قد النية ديالنا، ربي كيرزقنا على قد النية ديالنا، وهذه هي الحاجة الوحيدة اللي ما كتعجبش بزاف ديال الناس اخوتي، كتعجبهمش. لا خصك تخرج وتأيدهم في الكلام اللي كيقولوه، وهذيك هي الحاجة اللي ما فيناش حنايا. حنا مقتنعين بأن الحق حق، والحق الإخوان ما عمرو ياخدو لك شي واحد. الا انت مقتنع بأن هذيك الحاجة زوينة، راه ما يقدرش شي واحد يجي ويقول لك لا هذيك الحاجة راه انت ماشي مزيانة. حاجة ماشي مزيانة، لا، حاجة اللي مزيانة راه هي مزيانة، واللي ماشي مزيانة راه هي ماشي مزيانة. هذه نقطة وخصنا نتفاهموا فيها. حتى شي واحد ما عنده الحق يبغي يفرض الرأي ديالو على واحد آخر. هذه حاجة خصنا نتفاهموا فيها. يقدر حتى شي واحد اخوتي العزاز يقدر يحيدها لك. المهم الاخوان، خير الكلام ما قل ودل. ال message راه هو باين وواضح، وغير لما بغيتيش تفهم. خوتي العزاز نكتفيو بهذا القدر هذا، وكنشكروا جميع الاخوان والاخوات اللي كيحبونا وكنحبوهم في الله، ودائما شعارنا واحد: الله الوطن الملك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.